السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده واحوال طيبه ان شاء الله، وان القناه ومحتوى القناه نهار على نهار كيرقكم وكيناسبكم وكتلقاو فيه كل ما كيعجبكم. كيف ما كنقول لكم دائما وعودتكم على هذه المقوله الشهيره اللي عندي، اللي كنبدا بها بدايتي معكم ان شاء الله. الى عجبتكم القناه ومحتوى القناه ما تنسوش تدعموني بابوني ولايك وتضغطوا على الجرس وتشاركوا القناه مع الناس اللي كتعرفوا. هادشي بالنسبه للناس الجداد اللي يلا غيكتشفوا القناه ديالي وغيدخلوا على الفيديوهات ديالي. نتمنى يرجعوا الفيديوهات القدام حتى هما ويعطيوني ارائهم ويخليوا لي تعاليقهم، لان هي الدافع والمحفز الاساسي والرئيسي اللي كيخليني نزيد القدام. بالنسبه للناس القدام، شكرا بزاف على التعاليق المحفزه والايجابيه الرائعه اللي كتخليني نزيد القدام ونعطي كل مره في اي فيديو كندير هذاك الشيء اللي كنتمنى يوصل لكم ونشارك معكم اي حاجه حسيت بها ممكن تستافدوا منها، او ممكن يعني تاخذوا منها شي فكره او ديروا منها شي حاجه. بيان سور اي حاجه كنديرها كتكون سهله وبسيطه، ولكن كيبقى فيها واحد لاتوش اللي كتخليها مميزه وتقدر تبان لكم بانها شويه صعيبه مع انها سهله. كيف ما غتشوفوا بحال اليوم غنصيبوا ساندويشات ابسط من البسيط. يعني هاد ساندويشات انا لا قلت لكم الطريقه كيف صوبتها والله الا غادي تضحكوا، لانني كنت ناويه عادي غنشد توست، غادي ندير فيه الثوم وغندخلو القلايه وغنخرجو. كانت هذه هي الفكره ديالي. ملي نت بغيت نديرها محطوط حدايا كلشي وهذا، وهي تجيني واحد الفكره، قلت علاش هاد الساندويش ما نخليش واحد الساندويش بطريقه اللي زويونه، ممكن يتقدم في المناسبات، ممكن يتقدم الا جاو عندكم ناس عزازين عليكم، اولا حتى مع ريوسكم الا بغيتوا تحطوا وتستمتعوا بالشوفه ديال هذاك الساندويش ديالكم قبل ما تاكلوه. ممكن تستعملوه لدرجه راه ما كثرتش فيه، يعني انني ما درتش، انتم غتشوفوا معايا ما درتش فيه فخوماج، ما درتش فيه بزاف د الحوايج اللي غتخليه انه يبان فيه بزاف كي كنقولوا بزاف لي زانغريديون، ولا اش نقولوا ليهم، يعني بزاف المقادير. يعني بسيط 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 لدرجه انه اسهل من السهل. عرفتي داك السهل اللي كيقول لك ممتنع؟ هو في هذا الساندويش يعني سهل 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 لواحد الدرجه ما تصورش. يعني بسيط بسيط بسيط، ممكن اي واحد عنده في الدار باريزيان توست، نوع من انواع الخبز كيف ما كان نوعه غيدير هذا الساندويش. ولكن الطريقه فاش كتختلف هي طريقه كيف ما كنقولوا لومبالاج ديالو، يعني كيفاش غادي نزوقوه كيفاش غنقدموه. هذا هو لاستيوس، يعني ما فيها حتى حاجه. سمحوا لي اذا طولت عليكم في الهضره، جيست بغيت نفسر لكم ونحط لكم حتى الصور اللي انا صورت من كاع لي زون، بحكم انني حطيت الفكره عجبني كيفاش كانت التنسيق ديالها. يعني شي حاجه اللي هي سهله بسيطه خفيفه، وفي نفس الوقت ممكن تاخذوا واحد البلاطو لو جاو عندكم الضياف غتقدموه لهم فريمون هما غادي يتفاجئوا في الطريقه. غير عليكم انكم تشريو هاد لي زارتيكل اللي انا حاطه، اللي منها هذاك الخيط ديال بحال القيطان حنا كنقولوا ليه، ولكن خيط ديال الخوص. راه دابا ولات الموضه هي الخوص، مع بابي جورنال اي نوعيه. هادشي راه رخيص، غتشريوه راه غتشريو بواحد الكونتيتي اللي غادي يبقى عندكم دائما في الدار. ممكن تستعملوه لاي ساندويش، ممكن تستعملوه تلفوه على بوتاي، ممكن بزاف تستعملوه بزاف د الحوايج. يعني كيف ما غتشوفوا معايا، الا شريتو هذاك البابي جورنال وشريتو هذاك الخيط، راه ما غاديش تستعملوه غير مره، غتستعملوه استعمالات كثيره ومتعدده. كيف ما قلت لكم، سمحوا لي اذا طولت عليكم في الفيديو. حاولت انني كيف ما دائما كنقول لكم ممكن من ابسط الاشياء تخلقوا شي حاجه اللي كتبان مميزه، وممكن كنشوفوها في صور المجلات وكنشوفوها في صور ديال الناس المحترفين وكنقولوا واو شوف هذه زوينه. لا، ممكن ديريها ميم انها زوينه وغتجيك بانها راه واقيلا بطريقه صعيبه، غادي ديريها. وانا هادشي اللي كنحاول نحط لكم في الفيديوهات ديالي، كنحاول نحط لكم شي حوايج ديال ناس اللي كتحسوهم باغ اكزومبل كنشوفوهم غير في مجلات، في فيديوهات ديال ناس محترفين. وهذا علاش لا ما نطبقوهاش على ارض الواقع، وكي قلت لكم اي واحد يقدر يديرو في المنزل ديالو. وعلاش اكسبري يعني
انا هكاك خليت لكم تصاور باش تشوفوا حتى طريقه التصوير، راه ممكن نحسنوا من ريوسنا واننا نوصلوا للنتيجه ان بحال التصاور اللي كيتباعوا وبحال التصاور اللي كيتحطوا في مواقع اللي هما ديال الناس المحترفين. فلهذا اي واحد دخل على اليوتيوب، علاش لو خا يكونش عنده مدخول منه، يحاول انه يديروا بطريقه مميزه. ودابا غنبداو على بركه الله حيت طولت عليكم. كيف ما كتشوفوا معايا كتاخذوا اي نوع ديال الخبز عندكم اولا الطوست. هذا انا كان عندي الطوست ديال اللي بالقمح وبالنخاله، وهذا يعني اللي بان كومبلي، يعني خبز كامل، هو اللي لقيته عندي فريمون، هو اللي درت. كي قلت لكم هاد الساندويتش انا كنت عواله انني نديرو فيت في وناكلو، قلت علاش لا ارى، جاتني الفكره ما نصوروش نشوف ندير ليه شي طريقه ممكن مختلفه وهذا، ولا صورته علاش لا ما نبارطاجيش. فلهذا ملي حطيته انايا وحطيت الخشابيات وحطيت هذاك اللي قلت لكم ديال الخيط، ففكرت في الفكره، قلت خليني نصوروا، راه ممكن يعجب الناس اللي حطيته، ممكن ياخذوا منه فكره. هذوك الاوراق اللي كتشوفوا راه ممكن تاخذوا لي زيبيناخ، ممكن لا ما عندكمش لي زيبيناخ صبروا معدنوس، وممكن هذا سميتو اوراق الصاله، وتاخذوا الطماطم ديالكم تقطعوها بهذا الشكل دائري، ولا عندكم الصوص الحار ممكن ديروه في بلاصتو، ما بغيتوش ديروا مايونيز. انا شوف جبت هذاك الشيء اللي كان نفسي انا ناكله هو اللي درته. بصراحه انا ماشي من محبي المايونيز بزاف وما بغيتش ندير فيه الفرomاج، درت شي حاجه اللي هي بسيطه اللي هي انا كنت غناكلها. كان عندي الطون، جبت الطون كيف ما قلت لكم، هادشي اللي كنت ناويه انايا جالسه مع راسي. عرفتي بارفو كتجيكم هذيك الحاله النفسيه ديال انكم وقيت هاد الكوتي اوليو ديال تاكلوا شي كوتي، كيجيكم واحد الجوع كتفكروا شي ساندويتش. هذاك الشيء اللي طرا ليا. شديت هاد الاوراق، راه اي اوراق خضرين قابلين للاكل ممكن ديرهم. انا قصدت انني نديرهم كورقه ونقسمها على جوج، لدرجه انني ملي انا هذوك الساندويتش نصيبو تجي فيه الورقه بالعود ديالها. هانتوما غتشوفوا معايا الطريقه. هذا هما الفرق اللي قلت لكم. غندير ايطاج طون، ايطاج طوماط يعني مطيشه يعني طماطم، وايطاج اي نوع من الورقيات، وايطاج صوص الحار. انا بحكم انني مدمنه حار ما نكذبش عليكم، يعني كيعجبني هكا. غندير جوج طبقات اولا ثلاثه، شوفوا على حسب السمك ديال الساندويتش اللي نتوما بغيتو ديروا. كنتو غتبريسيوه يعني بيان سور خاصكم ديروا اكثر، ما كنتوش غتبريسيوه. انا تقريبا درت جوج طبقات فريمون جا الطوب ولدي داك الشيء رائع. ولكن انا الاساس في هذا الشيء كان هو طريقه تقديم هذا الساندويتش. يعني انا ما كانش قصدي انني نحطو لكم بحكم ما فيش بزاف الحوايج لمجرد انني نحطو لكم، انا حطيته لكم على طريقه تقديم. يعني شوفوا كي جا هذا انا درت فيه جوج طبقات، وجا هذيك العويد نازل من التحت بحال شي شادين شي وريقه، بحال شادين شي ورده الراس ديالها كاغي وعندكم التحتاني ديالها. يعني انا حاولت نحتفظ به ملي غسلت الورقيات اللي عندي بيان سور هما طوالين هذا الساق ديالهم. انا الطول خليت واحد الطول اللي هو في شوفة العين كيبان زوين، وما كاينش لاش نخليه طويل بزاف ما عنده فائده. فلهذا هانتوما الساندويشات ديالي كيف ما شفتوا. بغيتو تزيدوا فرomاج، بغيتو تزيدوا بغيتو ديروا على شكل برجر، بغيتو ديروا، شوف نتوما ولو شوا ديالكم. انا وريتكم غير الطريقه ونتوما باش ما عمرتوه. يعني انا درت بحال الطون الحرور ديالنا كي كنقولوا ديال المغرب، مي حاولت يكون بطريقه مميزه وغير. كيف ما شفتوا شديت هذاك البابي جورنال غنحاول نقطعه بحكم انه السمك ديالو يعني هوايه كبير. انا غنلفو على الساندويش بالطريقه اللي غنخلي الجوانب ديال الساندويش كيبانوا كيف ما شفتوا معايا. شوفوا يعني طريقه اللي هي سهله وبسيطه. كيف ما قلت لكم انا القناه ديالي هي لايف باي سهام ستيل دو في، يعني كنوريكم الحاجه اللي انا كتعجبني اللي هي التنسيقات في الاساس، اللي هي ماشي طبخ في الاساس ولكن التنسيقات والديكورات والحاجه البسيطه اللي ممكن تفالوريزي لينا، يعني تعطينا قيمه الحاجه اللي كناكلو. كيف ما كنقول لكم دائما راه ممكن طيبوا غير مريقه، ولكن الا كان الدغيساج ديالها بطريقه مختلفه كيعطيك لونفي انك تاكلها. باغ كونطخ الا كنتي تاكلي شاك جوغ مرقه غتطلع لك فراسك، مي لو تحطات لك بطريقه مختلفه غتحسي براسك زوينه. شفتوا
ودورت عليها الخيط بهذه الطريقه ودرت ليها على شكل وريضه. نفس الشيء اللي درته بالنسبه للساندويش الاول بيان سور غنديرو بالنسبه للساندويش الثاني. يعني ما كاينش شي حاجه اللي هي كبيره او لا صعيبه او لا هذه. انا غير بغيت نشارك معاكم الطريقه، وبغيتكم هالطريقه بحال ملي كنديروا مثلا لي كانابي. يعني لي كانابي حنا ماشي من عادتنا نديروا لي كانابي، ولكن ولينا في لي ساندويش ديالنا نقدروا نشدوا لي كانابي ونقطعوهم باي طريقه ونعمروهم. شفتوا ها هو الساندويش ديالنا ماشي رائع؟ ماشي الصراحه تاكليه وانت مشهيه فيه، تقدري تبقاي غير تشوفي. عرفتي بحكم انا معجبني الطريقه والمنظر ديالو بقيت صورته لكم من جميع الزوايا، يعني كاع لي زونغل ديال هذا صورته شديته من جميع الجوانب بحكم عجبني. وراه غنخلي لكم حتى في الاخر دي فوتو ديالو فريمون كيبانو ديال المحترفين، مع انني كنصور بورطابل عادي. كتشدوا نوع قزبر معدنوس الشبت اللي بغيتو كتخشيو بهذه الطريقه باش كيعطي فوق الجورنال هذيك الخضوره عاود، وكيزيد حياه الساندويش ديالنا، يعني كتحسوا به اكثر حياه. فلهذا دائما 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 ما كاين محسن من الابتكارات اللي هي سهله وبسيطه وفي نفس الوقت كتعطي معنى للمأكولات ديالنا. ممكن من اشياء جد جد بسيطه، لان كي كنقولوا دائما راه العين كتاكل قبل. راه ممكن تصوبي ليا شي حاجه اللي هي واو جديده ولكن حطيتيها ليا بطريقه ماشي تلهي، راه فريمون نساي بانني غادي ناكلها. وكنعاود نكمل لي ساندويش ديالنا. شوفوا على حسب الكونتيتي اللي بغيتو ديروا، 4 5 نتوما ولو شوا ديالكم. يعني كي قلت لكم ممكن لا جاو عندكم ناس ضياف ديالكم غتشدوا واحد البلاطو يكون خشبيات او لا، شوف على الشكل وعلى المشتريات اللي نتوما عندكم في الدار. كيف كنقول لكم دائما ما تندموش على شي حوايج اللي خديتوهم. علاش؟ لانكم ممكن تستعملوهم لريوسكم وممكن تستعملوهم الناس اللي جايين عندكم، ولكن قبل ما يجيو عندكم الناس وتستعملوهم اليوم حتى نتوما تمتعوا في ديوركم بهذاك الشيء اللي عندكم. لان الحياه كنعيشوها مره واحده، وإلا شدينا الحاجه وبقينا نشريو فيها ونخزنوا فيها وما نستمتعوش بها وما نستمتعوش بها ونخليوها غير الناس اللي جاو عندنا، فلا فائده من الشراء ديالها. بحال شي واحد عنده صالون وخليه كاع النهار مجبد. نكونوا صريحين، كتبغي يبقى نقيو مجبد، ولكن ضروري كتبغي تستمتعي فيه وتبركي فيه ويترون وتجمعيه. لهذا هذه هي حلاوه الحياه. الحياه حلاوتها في ان الاشياء اللي ناخذوها نعطيوها قيمه وحنا كنستمتعوا بها، ماشي ناخذوها ونديروها كتحفه اثريه ونحطوها ونبقاو نشوفوا فيها. التحف الاثريه عطا الله اللي كيبقاو شادين بلاصتهم، ولكن الاشياء بحال طبيصلات بحال فوتاي نجلسوا فيه بحال كويسات لاش نخليوهم للضياف نستمتعوا بهم. انا بصراحه كتعجبني كل نهار اي حاجه خديتها امورتيسير كيف ما كنقولوا، يعني نحس براسي استعملتها. وملي يجيو عندي ضيافي علاش لا حتى هما بيان سور كنبغي اكثر من هذاك الشيء اللي عندي نقدم ليهم. نتمنى نكون ما طولش عليكم، ونتمنى نكون كنوصل لكم بعض النصائح وبعض الفيديوهات اللي ممكن تستافدوا منهم. بصراحه كنطول في الفيديوهات ديالي، ولكن حبا وشوقا في انني نوصل لكم اي حاجه كتمتعني انا وكنستمتع بها. نتمنى انني يعني نكون خفيفه عليكم، ماشي هذيك الثقيله اللي ما كنتفرجوا في الفيديو ديالي وتقول واو بزاف وكثرات. ونزيدكم واحد الحاجه بالنسبه للناس اللي بارفو شحال من مره كانوا كيتبعوني في سناب شات وانستغرام، نسيت اللي ما تتبعنيش في سناب شات وانستغرام يدخل عندي سناب شات وانستغرام راه نفس القناه اللي هي لايف باي سهام عندي في سناب شات وانستغرام. انني ممكن ماشي كنكرر الصور، ولكن راه كل الصوره كناخذها بطريقه مختلفه. ممكن بحكم انني انا اللي كنصورها كيجيني فيها اختلاف، ولكن الناس اللي متبعيني كيجيهم فيها تكرار. فليس تكرار، بل انني كنحاول ناخذ كل صوره من زون، يعني من جهه اللي كنحس ممكن كاع الزوايا خاص يتخاد منهم، بحكم كتكون عجبتني الحاجه وانا كنستمتع وانا كنصور فيها. نتمنى نكون ما نطولش عليكم، ونتمنى كيف ما قلت لكم تكونوا تستافدوا من الحوايج اللي كنحط لكم ولا المعلومات اللي كنحاول انها بسيطه. يعني بيان سور راه كاين اللي ما شاء الله عنده معلومات اكثر واوضح يعني وممكن يفيدكم اكثر، ولكن علاش لا حتى بالبساطه ديال الاشياء اللي كنقيموها وكنرجعوها ذات قيمه
نتمنىها توصل لكم، واستمتعوا باي حاجه كديروا كل نهار، وخصوصا الناس اللي عزيز عليهم التصوير وعزيز عليهم انهم يبارطاجيو الحاجه الزوينه مع الناس. ما تملوش وما تكلوش، وخذوا دائما الايجابي من الامور وما تاخذوش السلبي، بحكم ضروري كيجيونا اشياء اللي هي شويه سلبيه، اللي هي مثلا كثره الصور. لاش هذه شوفوا، الانسان ما كيبارطاجي معكم الحاجه الا وكيحس بها انه باغاها توصلكم. نتمنى لا فيديو ديال اليوم راقكم وناسبكم، وحتى التحاور اللي كان يعني كنحاول انني بحال كنتحاور معكم وانتم قدامي، بحكم انني ما كنبينش راسي. تمنيت لو كنت كنبين راسي ويكون واحد الاخذ والرد معاكم. هذا الفيديو ديال اليوم كيف شفتوا بسيط ظريف، فيه تنوع، فيه واحد التاتش ديالي. خليتكم في امان الله وحفظي، الى موعد جديد، فيديو جديد، تنسيقات، ديروا كرات، كل ما كتشتهي الانفس. الى اللقاء.